بسبب الساعة اللي تنقصات مشى ال vol، واخا كنت في المطار ساعتين قبل. نعاودها لكم بحال الخرافه، شديت الطريق من الرباط باش نبات في كازا. المهم هذا sac à dos جديد شريته زوين صراحه. كيف ما قلت لكم جيت بت في كازا حدا la gare باش ما نتعطلش، واخا هكاك معطل، باقا 5 دقائق لل train. صراحة 5 دقائق راني جاي بكري. ما علينا، هبط لل train، باقي ساعتين ونص، اموري مضبوطه. فكرت ندير غير فطور خفيف. ما بغيتش نكثر في الفطور، الانسان ما يتقلش. وصلت للمطار وكانت باقي لي ساعتين تقريبا، فاذا بالمفاجاه الكبرى، كاع les vols ناقصين بساعه. دابا شحال هادي قطعت ال vol مع 8:30. دابا باش كنجي كنلقى بلي كيقولوا لي راه سدوا، راه مشات الطياره. علاش؟ حيت ال vol ولا مع 7:30، حيت نقصات ساعه. لكن واش حيت نقص الوقت كيتنقص les vols؟ بحال دابا أنا ال train مقطعو شحال هادي مع 6 الصباح، ركبت مع 6 الصباح. ما فهمتش شنو، واش غلط ديالي ولا ها؟ المهم بقيت كندور نقلب على الحل، والو. وماشي غير بوحدي اللي وقعت لي هذه القضيه. المهم في الاخر قالوا لي ماشي مشكل ديالنا، انت اللي تعطلتي، ما عندنا ما نديرو لك، وعندك جوج حلول: تقطع غدا الصباح في ال business class وغتزيد الفلوس، ولا نبدلو لك ال vol من هنا واحد 3 ايام حيت الطيارات عامرين. اختاريت الحل الاول حيت داكشي اللي غادي ليه مهم في مدينة مغربية وغتعرفوه من بعد، واللي مقطع شي vol يدير هذه القضية في بالو. ما تنساوش ديروا save لهذا الفيديو وتابوناو باش تعرفونا فين غنمشيو. هادشي اللي كان، تهلاو.